سلام. اليوم راني ماشيه نخدم معكم طاجين تاع الكفته، وهاد الكفته مخدومه بالبولي وراني ماشيه نزيد معها مكون يعطيها بنه ويزيد يزكي لنا لا كونتيتي تاعها. الناس اللي يعجبهم لو غو فومي مدخن، هاد لا ريسيت راها ليكم. دوك تكتشفوا معايا المكون اللي نزيدوه والطريقه بكل التفاصيل. نحتاجو حبه تاع البصل في الاول نقطعوها اون بيتي دي. هذه الحبه الاولى اللي نحطوها في الطاجين، تنجموا تفوتوها في الاشواغ ولا تقطعوها اون لاميل. معناتها الى اجنحه نجيبوا الطاجين تاعنا ونجلسيو فيه كامل هذيك الحبه تاع البصل، نزيدوا عليها شويه تاع زيت زيتون ونحطوها تتقلى على نار متوسطه. من جهه اخرى نحتاج حبه واحده اخرى صغيره ولا متوسطه تاع البصل، زيد معها كميه من الثوم وفوتهم في الاشواغ. والمكون السري تاعنا هو زوج حبات تاع الباذنجان، دو زوبرجين نشويوهم على النار، هما اللي يعطيونا هذاك لو غو فومي، ونحطوهم في بلاستيك باش يتعرقوا، ومن بعد نحيو لهم هذيك القشره. وما فيها باس الا قعدوا شويه هذوك القطع الكحل فيهم، خاطر هذوك هما اللي يزيدوا يساعدونا في الطعم المدخن اللي نتحصلوا عليه في التالي. وماذا بيكم هي دو بريفيرونس تشويهم على الغاز على النار ماشي في الفوق، خاطر ما تتحصلوش على نفس النتيجه سورتو لو غو. والملاحظه المهمه وهي ما تغسلوهمش، لازم غير تنقيوهم وتحطوهم ديراكتومون في الاشواغ. الا غسلتوهم مشى يضيع لو غو تاعهم. وكامل لي روسات اللي فيهم الباذنجان مشوي ما لازمش تغسلوه، معليش الا قعدوا هذوك الجزيئات الصغار الكحل هذوك يعطيونا البنه خير من اللي ندخلو فيه الماء ودهنا البنه. من جهه اخرى كما شفتوا راني رفدت صدر الدجاجه اللي نحي هذيك الجلده ونقطعوه الى قطع متوسطه، نفوتوا بعد الباذنجان تاعنا في الاشواغ باش نطحنوه، ماشي حتى يولي لكم طخو ليكيد، يولي اون بيغي صاي. نزيدوه على هذاك البصل والثوم، وعاود في نفس الاشواغ نحطوا القطع تاع البولي حتى هما نطحنوهم ونزيدوهم مع الخليط. لازم تستعملوا صدر الدجاجه بويسكو هو ناشف، يمتص لنا هذوك لي ليكيد تاع الباذنجان. لي زيبيس الملح فلفل الكحل كركم سكنجبير فلفل الاحمر والكمون، نزيدوا شويه تاع المعدنوس ونخلطوا كل شيء حتى اللي يتجانسوا لنا كامل هاد المقادير. وهذه هي الخلطه تاع الكفته اللي راحنا ماشيين نطيبوا اليوم. نمشي نكمل لاصوص اللي نكور فيها الكفته. نحتاج زوج حبات تاع لا طوماط في نفس الاشواغ، نعاود نميكسيهم حتى اللي نتحصل على بيغي دو طوماط. وفي هذا الاثناء كامل هذاك البصل راه ابتي فو حتى اللي يتقلى غايه الغايه ويكتسب هذا اللون الذهبي. شوفوا كيفاش ما ينحرق ما والو في الطاجين بويسكو كان على نار هادئه. نزيدوا عليها هذاك لو كولي تاع لا طوماط، ملح فلفل كحل وشويه تاع لا طوماط كونسونطري، انا عندي كولي دو طوماط هنا، ونحركوا غايه الغايه كامل هاد المقادير. لو ريست اللي بقى لي في البو نشلوه غير بحال شويه تاع الماء على حساب كويس صغير، ونزيدوه معاهم باش نتحصلوا على لاصوص. نحطها على نار متوسطه وكي تبدي تغلي نكور الكفته تاعي عادي كاي كفته. هذوك الحبيبات تاع الباذنجان يزكيونا غايه لا كونتيتي. شوفوا غير بصدر الدجاجه شحال جاتني الكميه ما شاء الله. الوغ نزيد معاهم زوج وريقات تاع الرند وشويه تاع الفلفل الاحمر مقطع طويل. الا كان عندكم فلفل حار تزيدوه وتبلعوا الطاجين وتخليوه 40 دقيقه يطيب على نار متوسطه. هذه هي النتيجه اللي تتحصلوا عليها، ان غو اكسبسيونيل. ان شاء الله تعجبكم هذه الطريقه تاع اليوم وتسيوها. ما تنساوش تصوروها وتصيفطوا لي لي فوتو تاعكم باش نحطهم لكم في الستوري تاع الانستغرام.